بونجور لي زامي، مرحبا بكم معايا في حلقه جديده اللي غادي نهضر فيها على ليكسبيريونس ديالي مع امتحان ديال الايلتس اللي هو امتحان كيطلبوه بزاف ديال الجامعات. انا دوزت الايلتس اكاديميك وبغيت نشارك معكم التجربه ديالي. واول حاجه غادي نبغي نهضر عليها هي ليستوريك ديالي مع لا لونغ انجليز كومون لونغ. دونك بالنسبه للغه الانجليزيه انا تعلمتها فاش كنت في التاسعه، حيت كنت انا في اتابليسمون ايتاتيك وكنت كندير فيها دي كور اكسيليري بوندون اون اني. كان عندي بروف مزيان وكنت ديما مركزه فيها وكنخدم فيها. باغ لا سويت كملت بوحدي، والطريقه اللي كملت بها بوحدي كنت كنتفرج في الافلام بزاف، الافلام الامريكيه، كنت كنسمع الاغاني الانجليزيه وكنحاول نردد معاهم كومسا، كنخدم على لا برونونسياسيون ديالي، وكنت كنتفرج حتى في المسلسلات. بالنسبه المجهود الخاص ديالي انا هادشي كنت كنديرو كل عام، يعني توتو لون ديال هذا الكورسيس اكاديميك ديالي، يعني في الليسي وانا في الجامعه كنت هادشي ديما كنديرو. ما كنتش كنحبس باش ما ننساش وباش نكتسب حتى فوكابولير مع الوقت. بالنسبه للامتحان الايلتس انا كندوزو باش ندفع المؤسسات اللي هي على برا في لندن. دوزت الايلتس اكاديميك. اول حاجه درتها هي انني مشيت دخلت للسيت ديالهم وقلبت على اون سيسيون. خديت لا سيسيون على حساب انني نخلي لراسي واحد المهله فين انني نبريباري. مثلا انا احتاجيت مده ديال شهر واحد باش نبريباري الامتحان ديال الايلتس. فاش خديت هاد المده درت واحد لا كونسيديراسيون ديال انني مثلا من هنا 2 موا ولا 1 موا عاد نختار اون دات ديال الايلتس. فاش كتختار لا دات كتعمر واش باغي انت اكاديميك ونو، كتعمر لاش بغيتي لي زانتيغي ديالك، واش انك تكمل قرايتك واش في ليكونومي ولا في سيونس ولا جيولوجي ايتترا ايتترا. فاش كتختار داك المعلومات كاملين اللي هما كيعطيوها لك وكيديروا لك فين تكوشي في الاخر كتبي. انا جو كرو ا ليبوك جي بيي 2400 درهم. ما عرفتش واش باقي ثمن هو هذاك او كيبدلوه، مي انا هذا هو الثمن باش دوزت. بالنسبه لفين كيدوزو في المغرب، كيدوزو هما راه كيعطيوكم المدن وكيعطيوكم لي زيتابليسمون اللي كدوزو فيهم. بحال انا دوزت في مدينه الرباط ودوزت في دون اون ايكول نسيت الصراحه سميتها، مي اون ايكول بريفي هي فين دوزت الامتحان. كيقولوا لك الوقت اللي تجي فيه شنو دير كيجيبوك بكري بزاف باش عاد كيبداو يتخيو الناس اللي كيجيو، كتمشي باش كيديروا لك التصويره، باش يفرقوك على كيفرقوا التلامذه على الاقسام، كل واحد والقسم ديالو، كل واحد فين كيجلس كتجلس، عاطين كل شيء، ما كتحتاج حتى شي حاجه. كيعطيوك القلم ستيلو القومه، كيعطيو كلشي كاع اللوازم اللي تحتاجها موفرينها لك، يعني انت كتجي غير هكاك اجي غير موجد. بالنسبه لو سكور ما نقدرش نقول لكم زعما خدموا على واحد لو سكور، حيت سا ديبون ديال لي بريروكي اللي كيطلبوهم الجامعات، كل جامعه وشنو كتطلب. كيف ما قلت لكم انا احتاجيت ان موا دو بريباراسيون، ولكن لا بريباراسيون سافاري بالنسبه للناس، كل واحد وشحال خاصو. تقدر تحتاج شهرين، تقدر تحتاج اكثر. بالنسبه للامتحان الايلتس كامتحان كاين فيه 4 ديال لي بارتي، كاين رايتين ليسنين ريدين وسبيكين، كاينين 4. بالنسبه نحكي لكم على ليكسبيريونس ديالي مع كل وحده والنصائح اللي ممكن نعطيها لكم سولون التجربه ديالي انا. بالنسبه للريدين هو عباره كيعطيوك دي تكست افيك دي كيسيون. كاينه واحد حاجه مهمه اللي هي لا جيستيون دو طون. لا جيستيون دو طون راه فيهم فهاد 4 ديال لي زيتاب هادو اللي كاينين ديال رايتين ليسنين سبيكين ريدين، كلهم خاصكم تعلموا لا جيستيون دو طون. وباش تعلموها خاصكم تخدموا بزاف ديال لي تيست، بزاف ديال لي تيست القدام تخدموهم مزيان. في الاول كياخذ لكم الوقت، ولكن مع لا براتيك كتولي عندكم سهله انكم تجاوبوا في واحد الوقت وجيز.
بالنسبه قلنا بدينا بريدن، كاين تكست معاه لي كيسيون. دوك لي كيسيون كنقراهم انا بيرسونيلمون، قريتهم هما الاولى، قريتهم ومن بعد كناخذ داك لو مو كلي اللي هما باغيينو وكنقلب عليه في الباراغراف، حيت ما يمكنش تقرا داك لو تكست كامل طويل، والا قريتيه خاصك عاد الوقت باش عاد تفهم عاد هذا. اللهم قلب على لو مو كلي في الباراغراف، سير له نيشان وخذ الجواب ديالك. درت هادشي في كاع الاسئله. بالنسبه لسنان كيعطيوك دي زودجو ديال دي كور يقدر يكون ديال سيونس، الجيولوجي، ليستوار جيو، اي ماده واي مجال توقعوا. فاش كيعطيوه لك كتسمع خطره وحده، وفاش كتسمعوا كاين الورقه فيها الاختيارات، فيها السؤال والاختيارات، يعني خاصك واحد التركيز كبير جدا، حيت راه ما كيمشيوش بالترتيب، كيمشيو انت خاصك تكون قاريهم كاملين دغيا، وانت كتسمع وعينك كتمشي على لو موكلي، عينك كتمشي على لو موكلي. وبارفوا كيعطيو داك لي سوجيستيون، داك الاقتراحات كيكونوا اش غادي نقول لكم، كيكونوا بارفوا متقاربين، اجوبه متقاربه، اذا خاص واحد التركيز عميق جدا. بالنسبه للرايتين فيه دو بارتي. لا بارتي الاولى كيعطيوكم فيها ميبيان لاناليز ديالو. ميبيان يقدر يكون عباره عن اي ميبيان، اما يكون تشارت باي، يكون داك اللي كيكون دائره وفيه لي بورسونتاج، انت فاش غادي تحط بدات يعطيوك غير جدول ويقولوا لك حللوا. بالنسبه لهاد لابارتي هذه اللي نقدر نقول لكم فيها هو خاص يكون عندكم فوكابولير كيديروا تحللوا. مثلا تقول ان هاد النسبه طلعت، هاد النسبه هبطت، هاد النسبه بقات مستقره في واحد المده، من هاد المده لهاد المده. خاصكم دوك الكلمات لي زوتي باش كتعبروا على واحد الحاجه طلعت، لواحد الحاجه هبطت، لواحد الحاجه بقات مستقره. هذا هو اللي غادي تحتاجوه. يعني ما غاديش ديروا شي افور ما نعرف كي داير، غادي تشوفوا داكشي اللي داك المعطيات اللي عندكم، وغادي تحاولوا تكتبوها دون ان باراغراف اون يوتيليزون داك لي مو اللي كيعبروا على الطلوع والهبوط ولا الاستقرار. بالنسبه لابارتي الثانيه اللي هي اساي، كيعطيوكم واحد السوجي تكست ارغومونطاتيف غادي تكتبوه، غادي ديروا المقدمه والعرض والخاتمه، غادي ديروا فيها بوغ اي كونتر، وغادي تقولوا في الاخر لوبينيون ديالكم. غادي يقولوا لكم ها شحال ديال لي مو خاصكم تكتبوا، زعما ابتداء من هنا للفوق. يقدروا يقولوا لكم 350 مو وزيد ولا اكثر على حساب. بالنسبه السوجي ما كيحطوش دي سوجي صعابين، يعني دي سوجي في المتناول. اللي نقدر نقول لكم هو حاولوا تكتبوا دي سوجي بزاف، خدموا على دي سوجي قدام، كوم سا غادي تحسن لكم الفوكابولير. غادي تحاولوا ديروا ان فوكابولير سوتوني، تعلموا دوك لي زوتي، الكلمات اللي كنعبروا بهم مثلا على لاديسيون، الكلمات اللي كنعبروا عليهم على التضاد الكونتراست، الكلمات اللي كنعبروا بهم على لاديسيون. كاينين في الكتاب اللي ممكن تشريوه ديال الايلز تيست، ولا فاش كتخلصوا التيست كيعطيوكم اكسي لهاد رايتين ليسنين سبيكين وريدين، كيعطيوكم لي ماتيريال باش توجدوا، كيعطيوكم دي زيكزامبل قدام وكتوجدوا اون لين. ولا انا بيرسونيلمون شريت كتاب وعاونني بزاف، وانا لقيت بلي الكتاب احسن من داك الماتيريال اللي كيعطيو. بالنسبه للسبيكين كندوزوه في نهار اخر، ما كندوزوش داك النهار. كيحددوا معك واحد النهار غادي تجي فيه. دوزتو في البريتش كونسل. داك النهار كتمشي كتعاين النوبه ديالك، فاش كتعاين النوبه ديالك كيوجهوك ها لا كلاس اللي غادي تدوز فيها. كيجي واحد لادام ولا لو مسيو كيجلسوك، بريزونطيو لك لو تيست، كيقول لك شنو غادي دير شنو غادي دير، وكيكون محطوط واحد الكرونو حداهم اللي غادي يسجل فيه صوتك واللي فيه الوقت. كيحطوا حداك واحد الورقه فيها الاسئله والسوجي. بالنسبه لي انا كان عندي سوجي ديال شونجمون كليماتيك. اللي نقدر نقول لكم على هاد لا بارتي هادي سي كو ما تستريسوش راسكم، ما تحاولوش تقلبوا على انكم تقولوا شي حاجه اكسترا اوردينير. انا عطيت امثله بسيطه جدا، جاوبت بواحد الطريقه بسيطه جدا وجاي ان تري بون سكور. اللي تركزوا عليه سي لا برونونسياسيون، ركزوا على انكم تجاوبوا على جميع النقط اللي طالبينها منكم. مثلا الا قالوا لكم هضر لي على لو شونجمون كليماتيك، خاص الجواب ديالك يكون فيه ان
الانتروداكسيون، فيه البادي، وفيه الكونكلوزيون. يعني هاد الثلاثه ديال لي زالمون خاص ضروري يكونوا في اي سؤال عطاوك خاصك هكاك تجاوب. كيعطيوك واحد المهله فين تفكر. انا ديك المهله كنت كنكتب فيها غير النقط اللي غادي نهضر عليهم، وكان ديفلوبي فاش كيقولوا لي يلاه بداي هضري، كان ديفلوبي انا ديك الساعات، وكان ديفلوبي بواحد الطريقه بسيطه جدا. يعني ما احتاجيش نستعمل شي لونغ سوتونو ولا شي دي فوكابولير اللي هو كومبليكي، با دو تو. هضرت بواحد الطريقه سلسه، هضرت جاوبت لهم على كاع داكشي اللي بغاو، جايين تري بون سكور. انا كنعاودها لكم وكنأكد، جاوبوا بطريقه بسيطه جدا، ما تحتاجوش انكم تقولوا شي حاجه، غير تكون لا فراس ديالكم صحيحه كوريكت من ناحيه ديال لا غرامير، من ناحيه ديال لا كونجوغازون، وما تخافوش. يعني اون فوا كتبداو داك ستريس كيبدا ينقص وانتم كتهضروا، وكتزيد الثقه ديالكم في النفس، كتزيدوا تكتسبوها اكثر. اللي نقدر نقول لكم مجملا على هذا لو تيست، هو تيست اللي فريمون الا خدمتي وجدتي له مزيان غادي يجيب ان تري بون سكور. وكنعاودو ناكد على لا جيستيون دو طون، خدموا عليها بزاف قبل ما تدوزوا لو تيست. مهمه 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 جدا، حيتاش ما يمكنلكش توجد راسك على واحد لو سوجي، هما يقدروا يحطوا لك اي سوجي. اذا انت خاصك تخدم على كيفاش هاد لو تيست هذا غادي تجيري لا جيستيون دو طون ديالك، زائد ان ديما تقلبوا على لي مو كلي اللي كيعاونوا. حاولوا تكونوا سريعين البديهه، تكونوا التركيز ديالكم 100% مع لو تيست. هذا مهم بزاف، ما تفكروا في حتى شي حاجه اخرى. انا عارفه بلي حنا كاملين كنحسوا بان ستريس وكنحسوا بلونكسيتي فاش كنكونوا اون فاس ديال واحد لو تيست، ولكن هذا الشيء كيبدا يقلال اون فوا كتبدا لو تيست، واون فوا كتركز على داكشي اللي خاصو يدار. يعني تكون عارف راسك الحوايج اللي خاصك تركز عليهم، صاغي دوي داك لونكسيتي، صاغي دوي داك لو ستريس. يعني كيدوز داكشي ان شاء الله يدوز لاي واحد باغي يدوز الايلتس تيست، يدوز مزيان. بالنسبه للناس اللي عندهم اسئله اخرى او بغاو يعرفوا شي حاجه اكثر على الايلتس تيست، خليوها لي لتحت في لي كومونتير. وحاجه اخرى، اللي بغى عنده شي مشكل في لونجلي وباغي يتعلموا لاقي شي ديفيكولتي، يخليها ليا تحت في لي كومونتير، كوم سا جو في فو فير ان فيديو اللي نهضر لكم فيه على هاد الصعوبات اللي نتوما كتواجهوها، كلكو سوا من ناحيه ديال لو ايلتس تيست ولا كلكو سوا من ناحيه ديال لا لونغ انجليز كومون لونغ. كنتمنى يكون لا فيديو ديالي يكون عجبكم بزاف واستفدتوا منه، وان شاء الله حتى الحلقه اخرى ان شاء الله.